البنات جيسبر كو vous allez bien. الحمد لله يا ربي. صافي ان بون ماما ما حطيت لكمش فيديو لهنا سور يوتيوب، بصح راني اكتيف معاكم سور انستغرام اللي حنخليه لكم جوست لهنا اما دوات ولا اما غوش. هاد لا فيديو صافي ان بون ماما ملي جلي فيلمي مي ما حطيتهاش، ما كتبش ربي، حطيتها لكم جوست دوكا 3 جور ولا 2 جور افون لو رمضان. جا وقتها فوالا سوا مع الوقت باسكو فيديو تاع قضيان كومون جورغانيز القضيان داخل لو فريغو في ان بوتي فريغو، سورتو اللي عندهم ان بوتي فريغو ما يعرفوش كيفاش يستغلوا المساحات الداخل يكون صغير بزاف. درك نوري لكم كل حاجه كيفاش نحطها وكيفاش نديرها. لهنا راني نشوف هاد لي صاك باسكو حطيت كامل لي صاك قدامي شاك فوا نقدو نديروا القضيان تاع الشهر اللي نقدو فيه بيان. كي ندخل للدار تخلص عليا نقي وندير ونرجع كل حاجه في بلاصتها. لا بروميير دي شوز واش ندير نخرج كامل واش عندي في الفريغو لو ريست تاع الماكله، واش يكون عندي كامل غير هذيك الحبه بيضاء مغبونه وحده كيما راكم تشوفوا. اي جو لو نيتوا، لازم جو لو نيتوا ميم سي ندوز عليه تو لي جور كي طيح لي ولا تدفق ليك شي حاجه نمسحها. بصح كي نقضي قلت لكم القضيان الكبير هذاك باش كل حاجه نعاود نرجعها في لا بروبرتي. فوالا نمسحو تري بيان، ندوز على كامل لي زيتاجير، نحي بيان سور الالكتريسيتي، نحي من لابريز ونغسلو بيان. نغسلو بايزيس هذاك اللي فيه لا جافيل en même temps، ونحي هذيك التحتانيه داك لو باك تاع لي ليغوم نغسلو وحده في لا سال دو بان اي تو، ومن بعد نخليه ينشف مليح ونخلي لو فريغو محلول. فوالا ينشف بغردو. انا في هذا الوقت انا راح كل حاجه نقيها كيما المعدنوس تو، كل حاجه نستفها كيما هنايا راكم تشوفوا. هادو ما سي لي ريست ولا الحاجات اللي خرجتهم من لو فريغو، كيما المايس، هذه الزبده، لو طون، هادو ما كانوا عندي ديجا، لي زو، وشنو تانيك هاد لي بان بانيني، لي بريك اي تو. فوالا حطيتهم هنايا اونتر طون، قلت لكم نكون نستف الحاجات الجدد هادوك. وهاد لي بوتي باك هادو ما يعاونوا بزاف لورغانيزاسيون تاع لو فريغو تاعكم. بصح وشنو انايا ما نقدرش ندير بهم بزاف باسكو لو فريغو اي تري بوتي، واقيل يل في 55 سنتيمتر دو لارجور سي سي با موان، واقيل 50 سنتيمتر. الحاجه الاولى اللي نبدا بها لهنايا راح نحط فروماج طون هاد العفايس، مايس، طوماط كونسونطري كامل فوقه. وهذا التحتاني راح نستفيه حليب، لي بواسون اللي كنا شريناهم وكامل. حبيت نوريكم هاد لي بوتيت بواط هادوما اللي يعاونوكم بزاف كي تحبوا تكونجليو دي شوز ولا تخبوا حاجه فيت في الفريغو باش يقعد لو فريغو منظم او ميم طون تغطيو لا نوريتور تاعكم كي تقعد لكم هكا حاجه صغار. اكو على بالكم كي ناكلو توجور يقعدوا كالكو ريست هكا ما تكونش حابين ترميوهم ولا تخبوهم في هاد لو بتي تروك ولا ديروا فيه لي زوليف، كل وحده كيفاش حبت. حاوليك هذا اللي يخبوا فيه ويحطوه ديريكتومون في لو فريغو. انا حبيت نحطه باش نوري لكم بلي امبوسيبل مولف نشوف هادوك ينظموا لو فريغو تاعهم جوست بهاد لي بتي تروك اون بلاستيك هادوما. اي فرانشمون سي سوبر كل حاجه يحطوها لداخل، مي انا امبوسيبل لو كان ندير هكا من بعد ما يكفينيش نعاود نخبي الماكله في الفريغو شغل يشدوا لي كامل البلاصه. هنايا راح نستف لي بواسون. فوالا خليكم تشوفوا لا فيديو.
فوالا البنات الباب تاع لو فريغو بعد ما كملت ستفتها. بروميير ايطاجير درت فيه لي زو لو طون لو فروماج. كان قاعد لي هنايا فروماج غابي. غلقت مليح لو ساشي ديالو حطيته هنايا. لو دوزيام درت فيه لي صوص ايلا هايلين بزاف نستعملهم بور لي تاكوس برجر اي تو مايز طوماط كونسونطري شيدار. لو تروازيام درت لو لي كالكو بواسون. والاخراني كامل واش قعد لي لي بواسون اللي قعدوا لي البن وهذيك لاصوص ما قدرتش نديرها من الفوق لو باكاجينغ تاعها كبير. نروحو للبروميي ايطاجير تاع لو فريغو. هاد لو رونجمون درت فيه لا شابلور دوزيام بواط اللي راكم تشوفوا فيها روج فيها الخميره تاع الخبز باسكو انا لا كونسيرف في لو فريغو. ومع الاخر راني حاطه اون بواط لا بواط كانت محلوله تاع لي شامبينيون حطيتها مع الاخر باش ما تسيليش. منا عندي زبده لابيل كانت عندي ديجا شريت السول. انا الزبده نستعملها بزاف كيما في الطياب ندير شويه زيت شويه زبده ما نديرش زيت وحده سا ديبون. وسول نستعملها بور لي غاتو اللي بيان اوسي. ومن بعد نعاود نولي واش عندي فوق لو بوتاجي واش كان عندي نوريتور وماكله. نعاود نولي ليها باش نشوف واش نخبي لو باتي ما كفانيش باش نحطو في الباب تاع لو فريغو نخبيه دون اون بواط ونعاود نرجعو دوك تشوفوا كيفاش بروميير ايطاجير راهم مسقم. فوالا هذيك لا بواط تاع لي زو زدت عمرتها بلي زو باسكو لي في الباب ما تكفيش فيها 6 برك. نروحو دوزيام ايطاجير. هنا عندي تو سكي بان برجر بانيني لو بان تاع لي تاكوس لي فوي دو بريك. حنا هادو ما ناكلوهم بزاف لي برجر وهاد العفايس كيما نلقاش كامل واش نطيب نولي ليهم. مي سينو كيما دركا راهو قريب رمضان نصحرو بدي برجر ولا دي بانيني حاجه خفيفه. فوالا توجور كي تكون في الدار تساعدكم. ومن بعد قلت لكم كي تستفوا بيان لو فريغو توجور تقعد لكم البلاصه كيما انا هاد زوج بلايص قعدوا لي مازال ما لاباش شحال ندير فيهم. نعاود نروح للخضره. فوالا نروح للخضره دوكا هنا في هاد الليان درت كامل واش كان قعد لي افون ماشي حاجه قعدوا لي كلكو نافي شويه زروديه اي 4 ربع حبيبات قارص كيما راكم تشوفوا. لا ديرنيير فوا قلتولي مالا كي تزيدي تغسلي لي ليغوم وتخبيهم سي با بيان خليهم كيما راهم اشاك فوا كتجي حتوتيليزي حاجه شليها واستعمليها. خديت برايكم ما وليتش نغسلهم ما وليتش نشللهم نخبيهم ديريكتومون. ومن بعد اشاك فوا نستعمل حاجه نشللها ونطيب بها. احنا بوكو بلوس هذا واش ناكلو لي لي كاروت والقرعه وطوماطيش فوالا باش ندير لا سوبيتو لا طوماط كي ندير اون صوص طوماط اي لا سالاد بيان سور. حبيت نقول لكم برك حاجه عطوني اون استوس بور لا سالاد. انا واش كنت ندير نقيها كامل نقيها فوالا نسقم لها لي فاي تاعها نشفهم بيان في هذيك الحاجه اللي دور ايج لا كونسيرف شاك فوا كو نجي حابه ندير اون سالاد تكون واجده نخرج بك لي فاي نقسمهم ونحطهم. مي ولات تدبال تقعد يومين 3 ايام تدبال جو نسي با بوركوا. عطوني اون استوس. فوالا ابري تو سكي معدنوس وحشيش نورمال هكا كيف نشللهم لا تكنيك تاعي هذيك اللي نشفهم مليح نخبيهم دون اون بواط ندير لهم بابي اسويتو ما يصرى لهم والو نجبد برك ونطيب. البنات انا حبيت نوريكم لو فريغو بعد ما كملت كلش لي دو ايطاجير الاخرانيين حطيت برك لو غاست تاع الماكله واش كاين ما كانتش كاينه حاجه كبيره بلوتو. كان كاين غير لو كوسكوس درتو دون اون بواط هذاك ليان لو غاست تاع لي ليغوم اي لو جو تاع توجا كبير بزاف كبيره لا بواط تاعو ما نقدرش نحطو في الباب تاع لو فريغو. حبيت نوريكم تاني لي كلكو زاشا اللي درتهم لرمضان فالبرك مالغري كو انا رمضان ان شاء الله راح نجوزو مع لا بيل فامي ماشي وحدي مي شريت حويجات هكا لداري. نبداو بهاد لو بتي بوكال صغير. شوفوا قد ما نشري هاد العفايس تاع لي رونجمون ونخبي فيهم حاجه سواء نخبي فيها جو سي با سكر غلاس نحطو في البلاكار سواء ندير فيها حاجه نخبي في الفريغو ما نكراش منهم. اشاك فوا نخرج نشري بوكال وندخل للدار نشري بوكال ندخل للدار. شريت تانيك مقله جديده بالغطا تاعها كيما هذه حنديرها غير للقليان باسكو المقله تاعي راحت فيها. عندي بون بوال اون بون مارك ورحت فيها من القليان غير نقلي فيها البطاطا نقلي فيها اشاك فوا نقلي فيها كحالت لي كامل. الوغ هذيك نخبيها سبيسيالمون لي زو حاجه خفيفه دي كريب وهذه نديرها للقليان. وشريت ثانيك هاد النشاف هاد لو بالي هدايا جو سي با كيفاش يسموه باش يسهل لي المسيح
ساشون كو انايا في داري على بالهم صحاب انستغرام باللي الغبار راح يهبلني نهار كامل نشكي لكم سوغ انستغرام على الغبار هكا باش نعود نجوز تو لي جور. دركا ندوزو اون غوسيت ان شاء الله. كل ما ندير لكم اون روتين ولا رونجمون تاع كاش حاجه توجور نزيد لكم اون غوسيت ولا دو غوسيت مع الاخر. كيما لهنا راح نوريلكم لا غوسيت تاع لو فوندون او شوكولا يجيكم هايل. تبعوا لا غوسيت بيان ومن بعد دعيو لي برك ديروه في رمضان مع السهره الله. Alors, تحققوا une tablette de chocolat ambassadeur de préférence ambassadeur noir البنات. هنا ما كانت عندي درت ambassadeur البيضاء مع 100 غرام دو بور زبده فلوريال ندوبهم في الميكرووند. ومن بعد انا لهنايا نشعل لو فور تاعي à 180 degrés je le préchauffe d'avance. من بعد نطيبهم pendant 10 minutes 180 degrés 10 minutes. اذا تحبوا لو كور تاعهم يكون très fondant. في الشوكولا نزيد شويه نوتيلا كيما تحبوا تزيدوا ولا تحبوا ما تزيدوش. انا بوغ افوار هذاك لو غو تاع لا نوازيت راح نزيد شويه. نحطهم في اليان تاعي نزيد 3 حبات بيض وقرصه ملح شويه برك اي جو فويت بيان افيك لو فوي. كلش بلو فوي ما تحقوش لو باتور ولا حاجه كيما هذه. غوسيت بزاف سهله. جوست حركوا مليح شاك انغريديون. كل ما تزيدوا حاجه حركوا مليح بلو فوي. هذا مكان هنا راني ندخل لي زو بيان في لو شوكولا اي لو بور هذاك. ومن بعد واش راح نزيد 100 غرام دو non ماشي 100 غرام 4 cuillères ولا 2 cuillères soupe de sucre. عباكم الهضره راحت لي دو sucre. ولا ما ديروش بزاف باسكو ديجا شوكولا elle est sucrée. و 100 غرام de farine. ولا ما ديروش لا فارين بزاف. هذا هو لو سكري تاعي كا بوبري 5 cuillères à 4 cuillères et demi de farine. après ça dépend la farine تاعكم. donc تشوفوا لا تيكستور تاع لا بات كيفاش تخرج لي. فوالا هاي لك بعد ما حركت بيان لا بات تجيكم هكذا. هاي لك لا تيكستور تاعها. دركا نجيب هذوك لي ميني تروك لي يدخلوا في الفور تاع لي فلان ولا تاع لي فوندون. هامليك درت لهم الزبده توتور هكا باش ما تلصقليش. ومن بعد كي نجي نديمولي سا سخا فاسيل بور موا. هنايا نحطهم في لو مول تاعهم لي بوتي مول هذوك. واش ندير بوغ افوار صح لو كور فوندون باش يجيكم لو فوندون تاعكم انغاتابل. نحكم ان بوتي مورسو دو شوكولا امباسادور et je le mets هكا à l'intérieur في الوسط كيما راني ندير. كل واحد ندير له حبه كيما هذه في الوسط. بعد ما دخلته في الفور pendant 10 minutes. اذا ما تحبوش لو كور تاعو يكون تري فوندون خلوه 13 minutes هكاك ا بوبري بالكو تنساوها. لازم لو فور يكون à 180 degrés ما يكونش زايد بزاف. 10 minutes برك خلوه. هنا حطيتهم في لاسيت الله جبتهم لو صالون باش اون ديغوست. وانا جادور لو شوكولا وسبودريتهم هكا من الفوق بالسكر غلاس كيما تحبوا ديروا سكر غلاس تزيين كيما تحبوا سكر غلاس مون ديفيلي كل وحده كيفاش تحب. لا انا راح نقسم لكم وحده باش تشوفوا لو كور تاعها شحال إلي فوندون. فوالا سيجو لا ريسيت ورجعوا لي بالخبر. فوالا لي في انا نقول لكم لا فيديو تاع اليوم خلاصت. جو في دو غرو بيزو. نقول لكم تهلاو في روحكم وصحه رمضانكم. بيزو